صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالم عالم الكائن والبائن والزائن والذاهب يسبح الافل والمائل والطال والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والدائم يدرم بيده الساكن ويسكن بفضله الضارب لا لا إله إلا الله حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في تردي بتركيب هذه القوالب خلق محا وعدما وعددا وعرقا ولحما وجلد وشعر من أدم مختلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين السلب والدرائب لا إله إلا الله لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كرة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأعني له المطالب فلو رأيت لخدام قياما على الأكدام وقد جادوا بدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وأبك من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول لغياهم فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب لا لا إله إلا الله فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وجل الأسفياء وأكرم الحبائب اللهم صل وسلم